يا أصدقاء، هذا أول فيديو في قناتي، وأتمنى منكم أن تدعموني باللايكات والاشتراكات. فيديو اليوم تحدي تخمين اللاعب من الانتقالات في 2023. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لتصلكم كل جديد. هيا بنا نبدأ. إذا السؤال الأول من باير ليفركوزن تشيلسي إلى أرسنال، وهذا السهل كاي هافرتز. إذا السؤال الأول سهل هو كاي هافرتز، نعم صحيح. واللاعب الثاني أولمبيك ليون إلى ريال مدريد إلى الاتحاد، وهذا هو بطل الكرة الذهبية في 2022 كريم بنزيما، إذن صحيح. اللاعب الثالث لا أدري في 2017 لدى هذا الفريق وإس ميلان إلى نيوكاسل، وهذا تونالي، إيزي. إذن ها هو ساندرو تونالي. اللاعب الثاني من فينرباتشن إلى ريال مدريد صاحب 17 عاما أردا جولير، الذي لم يريد أن ينتقل إلى برشلونة واختار ريال مدريد. أردا جولير، إذن صحيح. إذن بوكا جونيورز إلى برايتون إلى ليفربول، وهذا بطل كأس العالم في 2022 ماكاليستير، إذن صحيح، الذي انتقل إلى ليفربول. اللاعب السادس هو غيريرو، السهل، في 2013 انتقل إلى بروسيا دورتموند وانتقل إلى بايرن ميونخ، وهو غيريرو، إيزي. إلى حد الآن العلامة الكاملة موجودة، صحيح، رافائيل غيريرو. اللاعب إيزي هذا هو غوندوغان، بطل دوري أبطال أوروبا في 2022. الآن انتقل إلكاي غوندوغان، اللاعب الذي انتقل إلى برشلونة حاليا. هذا تشاكا سهل، من بازل إلى بروسيا مونشنغلادباخ إلى أرسنال في 2023 إلى بايرن ليفركوزن، وهو جرانيت تشاكا. هذا روبن نيفيز من بورتو في 2014 إلى الوولفز في 2017، وفي 2023 انتقل إلى الهلال، وهو روبن نيفيز. إلى حد الآن العلامة الكاملة موجودة، نعم. من هذا؟ أظن أنني لا أعرفه. من هذا اللاعب؟ لا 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 لا. ماركوس تورام. نسيت. انتقالات 7 انتقالات. هذا سهل، هو دي ماريا، نعم، أنخيل دي ماريا، عرفته من ريال مدريد إلى مانشستر يونايتد، نعم. هذا هو أنخيل دي ماريا، سهل. هو الإنجليزي ديغلون رايس، نعم، صاحب 22 عاما على ما أعتقد، نعم، الذي انتقل مؤخرا إلى أرسنال. ها هو بطل العالم وقائد منتخب الأرجنتين، صاحب 7 الكرات الذهبية، ليونيل ميسي، الذي انتقل إلى إنتر ميامي، أنهى مسيرته في إنتر ميامي. هذا سيء جدا يا ليونيل. باريس سان جيرمان إلى لايبزيغ وإلى تشيلسي، ها هو نكونكو، اللاعب الخرافي كريستوفر نكونكو، نعم. انتقالات كثيرة ولا أدري من هذا اللاعب. أظن من لا أعرف، كنت أمزح معكم لكن لا أعرف هذا اللاعب. هذا سهل، بروزوفيتش، الذي انتقل إلى النصر، الذي سيلعب مع كريستيانو رونالدو، مارسيلو بروزوفيتش. هذا هو بطل العالم في 2018، هو إنغولو كانتي، نعم، انتقل إلى الاتحاد. هذا هو ماركو أسينسيو، الذي يسجل فقط الأهداف الخرافية، انتقل إلى باريس سان جيرمان للأسف. طبعا أنا مشجع ريال مدريد، وحزنت كثيرا عندما ذهب ماركو أسينسيو. ومن هذا اللاعب لا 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 لا
من لايبزيج إلى ليفربول. من دومينيك يا نسيت. هذا هو قائد برشلونة بوسكيتش، نعم، الذي انتقل إلى انتر ميامي الذي سيلعب مع ميسي. سيرجيو بوسكيتش. اياكس إلى أرسنال. من اياكس إلى أرسنال. يوريان تيمبر. نسيت. هذا سهل. لا، من لا، نسيت. جاجلار سويونكو. نسيت اسم اللاعب، والله اني اعرف هذا اللاعب لكن نسيت. ونعم انه يلعب في منتخب كرواتي لكن نسيت اسم اللاعب. كوفاسيتش، نعم، ماتيو كوفاسيتش، نعم، والله انني نسيت اسم اللاعب. من اوساسونا الى مارسيل الى تشيلسي الى اتلتيكو مدريد. ومن هذا اللاعب اظن انه أزبيلكويتا. سيزار أزبيلكويتا، نعم صحيح. الى حد الان اظن انني اخطأت 3 فقط، وسأخطئ الرابع على ما أظن. انتقل من نورويتش سيتي إلى ليستر إلى توتنهام. ومن هذا اللاعب؟ لا أدري. جيمس ماديسون. انزل كثير من الأسماء والله. هوفنهايم إلى ليفربول إلى الأهلي السعودي، وهو فيرمينو، نعم، روبرتو فيرمينو الذي بقي في الدكة مع ليفربول. بدأ مسيرته من ميدز إلى جينيك إلى نابولي إلى تشيلسي إلى الهلال، وهو السنغالي كوليبالي، نعم، إذن صحيح. خالدو كوليبالي، خالدو. هذا هو الإنجليزي جود بيلينغهام الذي انتقل ب$110 مليون على ما أعتقد من بروسيا دورتموند إلى نسيت هذا اللاعب. أقسم بالله أنني أعرف اللاعب، أقسم بالله. نعم، إنيغو مارتينيز. نعم، والله إني أعرف اللاعب لكن نسيت اسمه. هذا لا أعرف. من الآن إنني لا أعرف اللاعب. يوري تيليمانس. رأيت وجهه مرة واحدة لكن لا أعرف اللاعب. من هذا اللاعب أيضا؟ تيموثي ويا، لا أعرف. إذن هذا اللاعب انتقل مؤخرا إلى باريس سان جيرمان. ميلان شكرينيار، نعم صحيح 100%. إذا بدأ في هذا الفريق إلى فياريال إلى تشيلسي، وهو جاكسون على ما أخطأ. نعم، نيكولاس جاكسون، نعم. إذا صحيح. فيكتور، نعم، فيكتور. أظن أن اسمه فيكتور أو ما شابه. فيكتور، هل هو فيكتور؟ نعم، فيتور، نعم، فيتور روكي. نسيت. إذن من هذا اللاعب؟ انتقل من تشيلسي إلى مانشستر يونايتد. نعم، سيقول اكتبوا تحت في التعليقات. المهم، إلى هنا انتهت حلقة اليوم. أتمنى يعجبكم الفيديو. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات إذا تريدون حلقات أخرى. فجروا هذا المقطع باللايكات، ومع السلامة.